السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم سامح من قناتكم يا رب تكون دايما المفضلة. الحلقة الرابعة من ازاي تشغل جهاز كمبيوتر وتجمعه من الألف إلى الياء. انتهينا في الحلقات السابقة ان احنا جمعنا جهاز الكمبيوتر وتعرفنا على قطع غياره. عرفنا ازاي ننسخ نسخة ويندوز على فلاشة، وعرفنا ازاي نبوتها على الجهاز، ووصلنا في الحلقة الأخيرة ازاي ننزل ويندوز من الألف إلى الياء. هنيجي بقى لمرحلة التعريفات والبرامج التشغيل. طبعا طبيعي لو انت شاري جهاز لسه جديد بيجي لك معاه اسطوانات، يعني المذر بورد بيجي لك معاه اسطوانة تعريف، الكروت بتاعتك لو جايب كروت خارجية اوديو او فيديو بيبقى برضو معاها اسطوانات تعريف. بتركب الاسطوانه وبتعرف الجهاز، لكن انا حاليا النهارده هشرح لكم على اسطوانه تعريف انا شخصيا بستخدمها في شغلي كله، والاسطوانه دي تعرف لك اي جهاز موجود ظهر من سنه 2000 الى اليوم. اولا انت لما تخلص تنزيل ويندوز زي ما اتفقنا بيبقى معاك بالشكل ده، هتلاقي معاك الاوديو مش متعرف، مفيش صوت، الريزوليوشن بتاع الشاشه كبير وبايظ، لسه جهاز كده كمبيوتر لسه عقيم. التعريفات هي اللي بتظبط معاك كل الكلام ده. هنيجي لموضوع التعريفات. ادي الاسطوانه اللي انا شغال بيها، دي ايقونه التشغيل بتاعتها. الاسطوانه دي اسمها سام درايفر، ودي مساحتها في منها نسخه مساحتها حوالي 8 جيجا، وفي نسخه حوالي 10 جيجا، وفي نسخه منها احدث حاجه 16 جيجا. انت لما بتشغل الاسطوانه، طبعا انا عشان حاليا جهازي متعرف فمش ظاهر هنا القطعه اللي عايز تعرف. لما بتيجي تشغل الاسطوانه على جهاز مش متعرف بتلاقي هنا في اختيارات كتير قوي، سطور بيقول لك ان كارت الفيجا مش متعرف، كارت الاوديو مش متعرف، كارت الساتا مش متعرف، كارت اللان مش متعرف، كارت، وهكذا وهكذا وهكذا. طبعا بيظهر لك عدد اسطر بعدد الحاجات اللي عندك اللي ما اتعرفتش. يعني ممكن واحد يظهر له 5 اسطر بس، في واحد يظهر له 20 سطر. ايا كان عدد السطور اللي موجود بتعلم على كلمه اختيار الكل، وبعدين بتقول له تنصيب. بتبتدي تلاقي هنا خط اخضر ابتدى يظهر معاك، وكل ما يملى يبقى كده بيعرف لك الشيء ده لغايه ما يخلص خالص. بنتظر لغايه ما يخلص كل السطور اللي عنده، ويديني فوق هنا سطر باللون البرتقاني اللي هو بمعناه فينيش، انا خلصت التعريفات. بعد ما بيخلص كل تعريفاته بقفل الصفحه بتاعتي وبعمل ريستارت للجهاز. بلاقي الجهاز لما بيجي يشتغل بيظهر لي علامه الاوديو ان اتعرفت، بلاقي الريزوليوشن بتاع الشاشه زي عندي كده اتظبط تمام. بلاقي الجهاز بقى اخف واسرع من بدايه تشغيله الاولانيه. كده خلصنا مرحله التعريفات. وطبعا في اكتر من اسطوانه تعريف بالشكل ده. في مثلا اسطوانه درايفر باك سوليوشن، دي برضو نوع من انواع اسطوانات التعريفات الشامله تمام. وفي اكتر من اسطوانه، بس انا بفضل السام درايفر لان ما عملتش معايا اي مشكله اطلاقا على اي نوع كارت. خلاص خلصنا تعريفاتنا وكل حاجه بقت تمام. نخش بقى لمرحله البرامج. في البرامج اول حاجه انا شخصيا بسطبها هو برنامج او برامج الانتي فيروس. الانتي فيروس في انواع كتير جدا. على راس القائمه البيت ديفندر، كاسبر سكاي، الايست نود اللي انا شغال بيه، وبعدين بقى الافيرا والافاست وحاجات كتير، والنورتون وخلافه والمكابي وانواع كتير قوي. لكن القمه هم 3
البيت ديفندر، الكاسبر سكاي، الاستنود. بس انا بفضل الاستنود بين الثلاثه لانه قوي جدا زي الاثنين الاولانيين، لكنه اخف ومفاتيحه متوفره بسهوله ويسر شديد. فنصيحه، لو عايز برنامج حمايه قوي بينزل معاه فاير وول او جدار ناري قوي جدا، ذكي وسريع في التعامل مع الانترنت، خفيف على الجهاز، فانا برشح لك الاست نود. الاست نود زي اي برنامج انتي فيروس بينزل ايقونتين التسطيب، نسخه لل 32 بت، طبعا دي بتمشي مع نسخه الويندوز ال 32 او 86، ونسخه 64 ودي بتنزل مع او بتمشي مع النسخه ال 64. بتسطب النسخه، وبعد ما بتسطبها بيطلب منك مفاتيح تشغيل. تمام. المفاتيح متوفره في مواقع انترنت كتير، ودي مثلا مجموعه من المفاتيح انا منزلها. بتاخد المفتاح كوبي وبتحطه بسط في البرنامج وبيتاكتف معاك ويبتدي يعمل نفسه ابديت ويبتدي يسيستم نفسه على الجهاز. يبقى انا اول حاجه شخصيا بعملها، ودي افضل حاجه، انك تسطب الاول برنامج الحمايه. يبقى بعد التعريفات سطبنا برنامج الحمايه، بعد كده بقى بنسطب مثلا برامج الانترنت اللي هي المتصفحات. انا شخصيا طبعا كده كده الويندوز بينزل معاه الانترنت اكسبلورر اللي هو الازرق، بس ده ما بعتمدش عليه قوي لانه مش قوي. انا بسطب او بشتغل بالجوجل كروم، وطبعا ده زي اي برنامج بينزل النسخه ال 64 وال 32، وبسطب معاهم الفايرفوكس، طبعا ده متصفح برضو لا غنى عنه، وبسطب معاهم الاوبرا. تمام. وده برضو متصفح حكايه، وبسطب معاهم الفايفلتي، وده متصفح روسي محترم قوي وجميل قوي. هتقولوا لي طب انت ليه مسطب عندك 4 أو 5 متصفحات؟ هقول لكم لان مثلا ممكن تكون عندك اكتر من ايميل على مثلا الفيسبوك، وعايز تشغل كل واحد بدون ما تعمل سجن اب سجن ان سجن اب سجن ان. فانا مثلا مشغل على كل متصفح ايميل. تمام. في متصفح بيبقى سريع قوي مع موقع وبطيء مع موقع تاني، متصفح تاني في العكس، سريع مع الموقع البطيء وبطيء في مواقع تانية. فانا بعمل ايه؟ بظبط اموري على اساس ان اعرف ايه المواقع اللي شغاله مع كل متصفح بسرعه عاليه واشغلهم عليها. بعد ما بتسطب متصفحاتك، وطبعا ده بيرجع حريه شخصيه ليك، اذا كنت عايز تسطب متصفح 1 أو 2 أو 4 أو حتى 10، بعديهم بتخش على الفلاش بلاير، وده من اهم البرامج للانترنت. تمام. الفلاش بلاير هو برنامج تشغيلي بيساعد برامج المتصفحات ان تبقى اسرع وافضل، وتقرا الصور والالعاب الانترنت بشكل افضل واسرع. وده برنامج لا غنى عنه اطلاقا. البرنامج ده بينزل ب3 نسخ، كل نسخة بتمسك مجموعة من المتصفحات، وانت لما بتيجي تعمل داونلود للبرنامج ده حتى من الموقع الرسمي بتاعه بيقول لك ان انت عندك 3 نسخ لجميع انواع المتصفحات. فانا بحكم ان مسطب اكتر من متصفح فبنزل ال3 نسخ وبسطبهم كل واحد على حدة. تمام. كده خلصت برامج الحماية وبرامج الانترنت. نخش على برامج المالتي ميديا. المالتي ميديا هي برامج التشغيل للصوتيات والمرئيات، يعني الفيديو والاغاني وخلافه. اول برنامج لازم تسطبه وبدون اي تفكير هو كودك لايك.
وبتسطب منه الافضل دايما النسخة الحديثة، او زي ما بيسموه الميديا بلاير كلاسيك. ليه الاسمين، الكوداك لايك او الميديا بلاير كلاسيك؟ وده لازم تسطبه شفعي ورسمي كده وابو حنيفه زي ما بيقولوا، لان ده هو الاساس بتاع شغل المالتي ميديا. بعد ما بتسطبه تسطب بقى اي برامج تانية. انا شخصيا بستخدم الكوداك لايك والجون بلاير والبي اس بلاير والامب والوين امب والفي ال سي. هتقولوا لي ليه؟ هقول لكم لان كل واحد ليه مميزات وليه عيوب زي المتصفحات الانترنت، وكلهم يا جماعه بيكملوا بعض. فمثلا انا عندي بالنسبه للمالتي ميديا او الفيديو الكوداك لايك والجون بلاير والبي اس بلاير والفيلف او الفي ال سي، دول افضل برامج لعرض المرئيات. اما للصوتيات الامب والوين امب، دول افضل برنامجين تشغيل للصوتيات. بتسطب الاول الكودك لايك زي ما قلنا، وبعدين بتسطب اي برامج انت عاوزها تكميليه. نيجي بعد كده لبرامج الداونلود. طبعا دي مهمه قوي لكل الناس، وخصوصا الناس اللي بتعمل داونلود. انا شخصيا شغال بثلاث برامج، والثلاث برامج دول بيغنوني عن اي برامج داونلود اخرى. وكل برنامج هقول لكم ليه. طبعا الانترنت داونلود مانجر، طبعا ده برنامج شهير ولا غنى عنه اطلاقا، وده بيتعامل مع 90% من مواقع الانترنت. برنامج التورنت، وطبعا ده برنامج مشهور ومعروف لمواقع التورنت فقط. مواقع يعني الناس اللي ما تعرفش موقع التورنت، دي مواقع اجنبيه بتنزل كميات افلام بشكل كبير قوي. وميزه المواقع دي ان ممكن تلاقي عليها فيلم من 20 سنه، من 30 سنه افلام قديمه وحديثه. وميزتها ان لينكاتها ما بتقعش. يعني مثلا انت لو دخلت تدور على فيلم مثلا لعب مع كبار لعادل امام، تلاقي مثلا موقع زي مزيكا توداي منزله، بس اللينكات بتاعته قفلت، انتهت. لينكات الرفع والتشغيل والداونلود انتهت. لكن في التورنت والله لو واحد منزل لينك من 20 سنه ما بينتهيش. فانا شخصيا عشان كيف افلام اجنبي بنزل برنامج التورنت عشان اسحب منه مواقع التورنت. ده برنامج اللي هو اليوتيوب فيديو داونلودر. البرنامج ده ميزته انا لما بكون مثلا على موقع زي الفيسبوك وعاوز انزل فيديو من عليه، ساعات ما بيجيليش اللينك بتاع الداونلود مانجر، وحتى لو جالي بينزل لي فيديو غلط. فالبرنامج ده متخصص في انه ينزل الفيديوهات من على مواقع تواصل اجتماعي زي تويتر وزي فيسبوك، وبرضه بيتعامل مع موقع زي اليوتيوب. والميزه فيه انك انت ممكن تنسخ 20 لينك من اليوتيوب وتحطهم وهو ينزلهم اوتوماتيك براحته. بعد كده بتيجي بعد كده بقى بين البرامج دي كده البرامج التشغيليه الاساسيه لاي جهاز كمبيوتر. في بقى برامج تكميليه زي مثلا لو عايز تنزل برنامج زي الاوفيس، تقطيع الفيديو، برامج بقى ريكفري. يعني الحاجات دي كلها تكميليه بترجع طلبك انت الشخصي وشغلك الشخصي. بكده يبقى في الحلقه بتاعتنا بعد تنزيل الويندوز عرفنا ازاي ننزل تعريفات قطع الغيار الموجوده عندنا، وبعد كده عرفنا ازاي ننزل البرامج التشغيليه المهمه والاساسيه لاي جهاز كمبيوتر. وبكده تبقى حلقتنا خلصت.
ارجو شير للفيديو، ارجو لايك، ارجو اشتراك، وتفعيل الجرس علشان يصلكم كل جديد. ان شاء الله الحلقات الجايه هنبتدي نخش في برامج مهمه، طريقه تشغيلها، وابتدي ارفع لكم البرامج ديت كامله بالسيريال بتاعها او الكيكنج، وهنشرح كل برنامج على حده. ومعانا ان شاء الله هتوصل انك تبقى محترف في جهاز الكمبيوتر. وبعد ما ان شاء الله نخلص ان شاء الله شغل الكمبيوتر، هنخش على صيانه وتشغيل اللابات وطريقه تعريفها وسوفت وير ليها. ارجو ان الفيديو يعجبكم. كان معكم اخوكم سامح، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.